السلام عليكم، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله راح نديرو لا غاشيس. بون شوي ديزولي كي طولت شويه بور فيغ سيت فيديو. لا غالب مع المورال ما كاش دونك باش كاين واحد يقدر يقرا. المهم on va commencer. tout d'abord نهضروا شنو هي لا كولون فيرتيبرال ولا لا غاشيس، يعني سي لو ميم نو. يدخل في يكون اون بارتي ديال لو سكيليت اكسيال. دونك لو سكيليت اكسيال سي البلاصه الوسطانيه، وعندنا دو سكيليت اكسيال et les membres اللي يكونوا على برا. دونك هادوما لي هادي لا colonne elle va constituer des vertèbres. Donc هادو les vertèbres sont articulées entre eux par des surfaces, par les disques, on va les voir, et sont renforcés par les muscles. Donc عندنا من les côtés ديالهم تلقاو كاين des muscles اللي يزيروهم. اوكي دوكا وشنو هو شغل لي بارتي ديالها. دونك هي الي divisée en 5 segments. Donc هادي c'est le segment cervical, نقولوا la colonne cervicale. هادي لا بارتي هاد لا بارتي الاولانيه فيها 7 دونك 7 vertèbres. ديجا كي تشوفوا كون ننطلقوا من هذيك ندير الخط الاخرى كتشوفوا بيان كاين اون بتيت ديفيرونس في لا فورم. ومن بعد يا 12 حتى لهنايا. دونك حتى لهنايا هادو 12. بون هذا سي لو سيغمون سي لو سيغمون thoracique. دونك كنا قرينا ديجا في الكارديو. دونك هو اللي يكون شاد في هذوك لي كوت اكسيتيرا. ومن بعد نهبطوا في هاد لا بارتي كاين لومبير. دونك لومبير فيه 5. et عندنا هاد لا بارتي سي le sacral, la sacrum, donc l'os sacrum. donc هادوك les pièces osseuses genre ما كاش ما بيناتهم l'articulation là genre ils sont situés فهمتوني. دونك هادوما فيهم 5 aussi. وعندنا هذا لو كوكسيكلا من تحت صغيورين هكذا يقدروا يكونوا منهم عندهم 4 حتى 5 دونك على حسب. فوالا بون عندنا هاد لاكس كومبلي est un axe mobile d'accord دونك يتحرك. دونك كي نلموا هادوما كامل لي فيرتيبر نلقاو 33 ou bien 34. دونك على حسب كيما قلت لكم هذيك لا كوكسي يتبدلوا. بون في لا لونغور ديالو يدير 60 حتى 70 سنتيمتر. اوكي دونك فوالا عندنا دوكا نروحو لي كوربور. دونك كي تشوفوا هكذا راهي تبان لكم خط نورمال داكوغ. دونك هذا سي لو بلان. دونك لو بلان فرونتال. دونك على حسب البلان فرونتال راح يبان لنا ما فيهش دي كوربور ولا يبان لنا هكذا خط عادي مش يبان لنا معوج ولا. دونك كي نروحو على لوطر بلان. دونك لو بلان ساجيتال شوفوا كيفاش راه يبان فيه هكذا شغل لي اسمهم لي كوربور. فوالا دونك عندنا زوج انواع تاع لي كوربور. عندنا لي كوربور اللي نعيطوا لهم لوردوز وعندنا سيفوز. دونك نقول لكم لا ديفيرونس اونتر. دونك لوردوز اللي حتكون عندهم اون كونكافيتي دورسال معناتها حيكونوا لا كونكافيتي رايحه في لا بارتي اللي من اللور. ولا سيفوز اللي حتكون عندهم اون كونكافيتي فونترال يعني رايحه لا كونكافيتي تكون اون افون. دونك نبداو كما كنتو تشوفوا كاين هاهم اللي نعاودو نرسمهم هاد لي بارتي. دونك ا peu près ici et ici. فوالا شوفوا كيفاش راهم يبانو. دونك عندنا لو هذا خارج هكذا، هذا رايح هكذا، خارج هكذا، هذا رايح هكذا. دونك ديروا في بالكم هذا كيف وهادو كيف هكذا. اللوردوز دونك لوردوز اللي حيكون في السيرفيكال واحد. دونك اللي ندايتها واحد هي لوردوز. راكم تشوفوا جايه لا كونكافيتي كما قلت لكم في الدورسال. دونك كي تشوفوا ديك الحفره شوفوا شباب انا كيفاش نجي كونكاف شغل الفي سي حفره شغل في هكذا كي شغل. دونك هذاك راح الحفره هذيك جايه من الجهه البرانيه. دونك فوالا من هذه الجهه. او لي دونك لو thoracique et sacral كيما كتشوفوا جايه من داخل. دونك من هاد لا بارتي. بون انا كيفاش درت باش شفيت عليهم. بون سيرفيكال لومبير فيهم لي دو ال دونك لوردوز. و thoracique ساكرو دونك ساكرو داخله فيها اسمو كوكسيتانيك. دونك لي دو هادوما فيهم لي سي دونك سي فوز. دونك انا هكذا اللي راني شافيه عليها. فوالا désolé j'ai بدلت l'application parce que الاخرى ما حبيتش فريمون تبين بيان. دونك on va faire de cas la vertèbre type. شو معناتها لا vertèbre type معناتها شغل هي لو موديل اللي منه
نقدروا نشوفوا شغل ندوه كوم ان روبير تاع نقولوا كامل لي فيرتبر هكذا برك. on va citer les particularités تاع كل نوع تاع لي فيرتبر يعني سيرفيكال وكاع وبالك كاين quelques vertèbres تاني يكونوا مختلفين على بعضهم في المام سيغمون. d'accord donc on va voir وتفهموا واش حبيت نقول لكم le plus. donc on va utiliser vertèbre تاع vertèbre thoracique parce que هي اللي فيها تقريبا كامل حاجات وتانيك تكون هذوك لي شوز يكونوا باينين اكثر. دونك فوالا بسم الله. كما voyez ici نبدا دونك نكبروا شويه فوالا. دونك عندنا ديروا في بالكم بلي هذه سي لا بارتي antérieure. d'accord donc la vertèbre كيفاش تكون مقسمه ل deux parties. donc la partie antérieure et la partie postérieure. ok ici la partie antérieure donc la partie antérieure نعطولها le corps vertébral. donc quoi le corps vertébral ولا كاين يعطولهم l'arc spondyle. donc l'arc spondyle هذه باش تتميز عندها deux faces. donc عندنا la face supérieure نقولوا هذه ولا face inférieure اللي راهي من تحت نورمال. وهادوما هما اللي يلصقوا مع بعضهم يعني بلي فيرتبر باغ لو ديسك انترفيرتبرال. on va les voir بعد شويه فوالا. ومن بعد نهبطوا لتحت. دونك هاد لا بارتي اللي نعطوا لها يعني لا بارتي بوستيريور اللي نعطوا لها لارك نورال. دونك علاش نعطوا لها نورال باسكو تما اللي يجوز لو سونتر نورال اللي هو السونتر نيرف اللي هو لا موال. فوالا دوك نشوفوا من واش راهي متكونه. دونك لا بروميير دي شوز فيها لي بونديكول. دونك نبداو ندو هكا دونك on va changer de couleur. دونك هادوما نعم هنايا ce sont des pédoncules des pédoncules. donc les pédoncules vertébraux donc هادو زوج كيجيو كيشغل هما اللي vont délimiter le foramen vertébral. donc هذا الوسطاني le foramen vertébral. وكاين حاجه le foramen vertébral كاين وين نلقاو شغل لا تاعو كل خطره كيفاش تكون صغيره خطره كبيره اكسيتيرا مي بصح لازم يكون داكور باسكو علاش تما اللي يدوز لا مول. دونك شوفوا اي لي بيدونكول ديريكتومون هما يسون ديليميت هما اللي ديليميت لو فورام. المهم ومن بعداتك نروحوا نشوفوا لي لام. دونك هادوما اللي جايين هنايا هادوما لي لام. دونك دو لام. ومن بعداتك عندنا لو بروسيسوس ايبينو هذا هو لو بروسيسوس ايبينو. دونك هذا كيما تشوفوا كاين من اللور كي راحوا شوفوا في ظهركم. دونك هذيك الحاجه اللي تمسوها هذيك كامل هذه هي سي لي بروسيسوس ايبينو. فوالا. ومن بعداتك كاين لي بروسيسوس ترانسفيرس. دونك هادو هما اللي يدو هنايا لي كوتي سي لي بروسيسوس ترانسفيرس. داكور لي بروسيسوس ترانسفيرس راح تشوفوهم يختلفوا شويه كي نبداو نافونسيو. دونك نبداو نقراو لي سيغمون هكا تلقاو كل وحده كيفاش مخدومه. اي كاين حاجه امبورطونط اللي هي لي بروسيسوس ارتيكولار ولا يدو هكذا كيما دي سورفاس هما اللي يلصقوا مع بعضهم. باسكو علاش هذاك لو ديسك اللي يكون اونتر لي كور فيرتيبرو ماشي هو وحده اللي حيفيكسي. دونك لازم تكون حاجات واحده اخرى. اي بور هادوما اللي راهم جايين هنايا دونك بور لا فيرتبر thoracique على بالنا بلي عندها لي كوت. دونك هذيك الوسط على لي كوت مي جينيرالمون في الاخرين ما تكونش. داكور فوالا بور لا فيرتبر تيب. دونك نروحوا نبداو ندرسوا كل غاشيس واحد عنده ولا غاشيس سيرفيكال. كوم فو فوايي سي عندنا لا غاشيس سيرفيكال ولا كولون سيرفيكال هي مقسمه ل دو بارتي. مقسمه اون بارتي الفوقانيه سوبيريور اون بارتي انفيريور. دونك نقولوا وين يحبسوا. دونك في لا بارتي سوبيريور اللي هي فيها غير C1 et C2. علاش فيها C1 et C2؟ دونك هادو هما دونك هادو هما C1 et C2. علاش درناهم قسمناهم هكا باسكو عندهم اون فورم وحدهم شغل ما يتشبهوش الاخرين. ومن بعد الاخرين هادوما دونك من 3 حتى ل 7 يكونوا يتشابهوا. فوالا يكونوا يتشابهوا ما بيناتهم. دونك نبداو نهضروا على لو سي 1 ولا كيما نعيطولو الاطلس. ماشي اطلس هكا. دونك اطلس فوالا. كوم فوايي ايسي لا فورم تاعو هكذا. دونك فوالا
ندوهم هاد لا بارتي ونشوفوا واش فيه. كيما كتشوفوا لا فورم ديالو عنده لو فورامون ديالو لي تري لارج. كيما كتشوفوا الفورامون ديالو تري لارج، جينيرالمون تكون هنايا وين تبدا تدخل لا بولب. دونك فوالا لا بولب. وتانيك عنده لو فورامون ديالو يكون ديفيزي اون دو. دونك ديفيزي اون دو. كاين واحد هنا شغل هكذا، كاين واحد لو ليغامون، واحد لو ليغامون اللي حيطولوا لو ليغامون ترانسفيرس. il va diviser le foramen en deux. علاش le foramen en deux؟ عندك لا بارتي هذه الفوقانيه، لا بارتي دونك لا بارتي انتيريور اللي هذيك صغيره شويه راح يجوز فيها واحد لو بروسيسوس ديال سي 2. دونك التحتاني عنده عرفه شويه جايه خارجه هكذا تدخل هنايا، نو باردون، تدخل هنايا باش تتفيكسا باش تتزير هكذا. ومن هنايا فهاد لا بارتي اللي راح يجوز لا مول نورمال ولا لا بيل براشيتيان كيما قلت لكم. فوالا ومن بعداتك نروحو من لي كوتي كيما كتشوفوا هادوما اون روز سي لي كافيتي ارتيكولار غلينويد. دونك الا تشفاو وين قلنا غلينويد في لا سكابولا. دونك الا تشفاو في لا سكابولا علاش قلنا غلينويد؟ شغل تجي شغل شويه محفره هكذا ويلصق فيها كاش حاجه. ومن بعد هذه وين قلنا ارتيكولار مع واش؟ ارتيكولار مع لي كونديل ديال لوس اوكسيبيتال. دونك لوكسيبيتال كيما قلت لكم في لو سيرفو جو لوس اوكسيبيتال اللي يجي من اللور كامل. دونك فوالا هو يلصق معاه. ومن بعداتك عندنا هادوما لي دو اللي راهم خارجين من برا اللي قلناهم ديجا لي بروسيسوس ترانسفيرس. برك عندهم اون بارتيكولاريتي اللي كاين هنايا اللي هي دونك هذه لا بارتيكولاريتي كاين جينيرالمون في لا غاشيس سيرفيكال. علاش؟ تما اللي يجوزوا لي زارتير فيرتيبرال. دونك لي زارتير فيرتيبرال تما يجوزوا اون فالي فوار ان شاء الله في لا فاسكولاريزاسيون باش يطلعوا للسيرفو. دونك هادوما سي نقولوا هذاك الفورامون الوسطاني سي لو فورامون فيرتيبرال، وهادوما اللي من برا نعيطوا لهم لي فورامون ترانسفيرسير. فوالا اي فوالا. ومن بعداتك عندنا اون بيتيت بارتي هنايا كيما كتشوفوها اون جون. دونك هذيك لا بارتي نعيطوا هذوك دي سيون، سي دي سيون بور باش يجوزوا تانيك لي زارتير ولا باش باردون باش يجوز لو بروميير نير سبينال. دونك على بالنا باللي هذيك لا موال راح تعطي شغل راح تعطي دي نير سبينو. دونك كل خطره سبينال باسكو قلت لكم ايش حفظه فيها سبينال في بلي من لا موال. دونك كي يبداو يخرجوا هذوك لا بروميير نير سبينو عنده دو اوريجين. عنده لوريجين الاولاني راح يكون من لا موال ولا لوريجين دوزيام راح يكون من لا بولب. داكوغ دونك كي ان شاء الله نديروه تفهموا بيان واش راني نقول لكم. دونك تما يخرج مع هذيك لا بارتي دونك هذيك من جهه الصفراء. فوالا وكاين تاني حاجه واحده اخرى كيما كتشوفوا هنايا واحد لا بارتي هكا صغيره هكذا هي خارجه من هاد لو كوتي. دونك هذيك لا بارتي اللي نعيطوا لها باردون دونك هذيك لا بارتي اللي نعيطوا لها توبركول فونترال. دونك هذيك توبركول فونترال وهذه توبركول دورسال. دونك عفايس جايين خارجين هكا صغيرين. دونك فوالا على حسب بلاصتهم. اي فوالا هذا ما كان بور لا سي 1. désolé pour ce bruit. Donc on va continuer مع C2 انا كده اكيس. دونك هذيك لا بارتي اللي كتشوفي فيها اللي جايه en vert. دونك هذاك سي لو بروسيسوس اندوتويد. دونك جاي en forme d'un dent على بها اسمها هكذا اندوتويد. دونك هذاك هو اللي قلت لكم يجي في هذيك لا بارتي انتيريور اللي قسمها لو ليغامون ترانسفيرس في السي 1 يجي تما. ومن بعداتك كاين دي ليغامون اللي راح يشدوه فريمون بيان تما. داكوغ سي دي ليغامون نعيطوا لهم انتلويدو اكسوديان. فوالا ومن بعداتك عندنا نروحوا لهنا لو بروسيسوس ايبينو جاي من هذا الكوتي كيما راكم تشوفوا فيه جاي بي كيما يعيطوا كاين شغل زوج حفايس هكا خارجين نعيطوا له بيفورغي. دونك نعيطوا له بيفورغي هذيك لا بارتي. وعندنا هادوما لي فورامون ترانسفيرس كيما الاخرين جينيرالمون. اي عندنا هاد لا بارتي اللي خارجه من هنايا هذه سي لو بيك. اي فوالا نورمالمون هذا مكان وكيما كتشوفوا لو فورامون تاعو الي لارج. on va continuer مع لي ريست ديال لي فيرتيبر سيرفيكال. دونك 3 حتى ل 7. قلت لكم برك 7 في هاد لا بارتي ديالو
هاد لابارتي ديالو يكون ديريكتومون ويكون طويل شغل يلحق هذاك شغل ما بيش بور موا انايا كي ندير هنا يدي في رقبتي نحس به يقولوا جينيرالمون لي بالباب دونك وكاين يقول لك ما مسيناش دونك كل واحد وكيفاش. وثاني عنده حاجه ما عندوش لي فورامون دونك لي فورامون يكونوا من سي 7 حتى سي 1 برك هذا ما كان شفاو سي لو غاست سي كيف فوالا. ومن بعد دوكا on va voir كيما هنا لو بروسيسوس il est بيفيت دونك بيفيت كيما عم يبانو ميو على السي 2. عندنا تانيك لو فورامون يجي en forme triangulaire كيما راكم تشوفوا il est large تانيك. عندنا تانيك في لو كور كيما راكم تشوفوا هاد لا بارتي دونك هذاك هو لو كور فيرتيبرال. هذاك لو كور فيرتيبرال généralement il va s'articuler مع les vertèbres اللي مع بعضهم يعني par les apophyses semi-lunaires. D'accord, les semi-lunaires كيما اللي راهم يجوا من هاد لي كوتي دونك هادوما هما اللي راح يلصقوا مع دونك مع الاخرين فوالا. او ثاني عندنا لي بيدونكول كيما كتشوفوا بزاف راهم ضيقين ماهمش يبانوا بزاف. وهذا ما كان دونك في لي بروسيسوس ترانسفيرس كاين حاجه ثانيه ما قلتهاش هنايا. لي بروسيسوس ترانسفيرس عندهم دي توبركول هنايا سوف في لو سي 1 اللي عنده اون سول توبركول فوالا مع لي فورامون هذوك قلنا باش يجوزوا لي زارتير فيرتيبرال فوالا. pour la rachis dorsale ou la rachis thoracique ما شنهضر عليها بزاف باسكو درناها ديجا في كارتور ممكن نعاودوها داكور. دونك هي لي كونستيتوي دو 12 فيرتيبر. الحاجه اللي تميز بها سي عندها دي ارتيكولاسيون زياده. وعلاش؟ باسكو elle va s'articuler مع لي كوت داكور. دونك كون vous voyez ici هنايا هايليك مع لي كوت عندنا généralement une côte تلصق مع deux vertèbres دونك ou même زعما نقولوا كل كوت جينيرالمون تلصق مع deux sauf في T12 T11 et T12 دونك عندهم غير وسمو نتاعهم ديريكتومون دونك عندهم une articulation وحدهم. باغ كونطخ الاخرين حنا نلقاو دي سورفاس زوج. عندنا لي سورفاس اللي يكونوا في لي بروسيسوس ترانسفيرس يعني تكون في لا بارتي قلنا ديجا في لا كوت مش متكونه لو كور وهذيك لا تيت تاعها دونك في لا تيت هذيك لا تيت تلصق في لو كور والاخرى تروح شويه مع هذيك لا توبركول باردون تروح مع لي بروسيسوس ترانسفيرس فوالا. دونك ماشي نعطلو فريمون بزاف فيهم كيما كتشوفوا لي بروسيسوس ترانسفيرس تاعهم هم ديك كيفاش جايين براسك كامل كيف اي فوالا. هذا مكان اي كل واحد تاني لي فيرتابل باش يلصقوا مع بعضهم عندهم دي سورفاس ارتيكولار دونك زوج من الفوق اي زوج من التحت يلصقوا مع بعضهم هكذا فوالا. بور لا راشيس دورسال ما نكثروش فيها بزاف. Le troisième segment, la troisième vertèbre, c'est la vertèbre, la colonne lombaire. Donc, les fiha 5 les vertèbres. Généralement, kif, donc, ma fiha حاجة بزاف extraordinaire. Donc, هذا مكان. Donc, on va essayer de prendre واحد. Désolé, voilà. هاي لك la vertèbre lombaire قدامنا. Donc, عندها le corps vertébral هاوليك عادي هذاك اللي en violet. عندك les pédoncules. Les pédoncules تاعها ils sont plus épais donc يجوا خشن شويه كما كتشوفوا جايين خشن en rouge كشغل دونك هذوك يجوا خشن شويه même les lames. et عندنا le processus épineux يكون quadriculaire ou horizontal معناتها يجي افقي ديريكتومون مش كيما الاخرين جايين شويه مايلين دونك هذه حاجه انوتي برك. et عندنا les processus transverses دونك هذوما لي دونك les processus transverses ماشي حنعيطوا لهم لي بروسيسوس ترانسفيرس حنايا حنولوا نسميهم لي بروسيسوس كوستيفورم. هذا مكان يجوا الونجي ايغال دونك يجوا رقيقين شويه. هذا مكان اي لو فورامون كيما كتشوفوا لو فورامون تريانغولار تانيك بريسك كيما لا فيرتيبر سيرفيكال فوالا. بور لا فيرتيبر لومبير هذا واش فيها دونك كاين حفصه لازم نديروها قبل ما نروحوا للساكروم الى لو كوكسيس فوالا اللي هي لي زارتيكولاسيون ولا الحاجات اللي تكون مربوطه ما بيناتهم. دونك اون فا فوار نروحوا في لو شيما ديالنا. عندنا اول حاجه اللي هضرنا عليها اللي هي لي ديسك هاهم لك لي ديسك فوالا هادو هما دونك هادوك اللي يكونوا لاصقين مع لي كور فيرتيبرال دونك لي كور فيرتيبرال. En
ومن بعداتك كي نروحو من لابارتي شويه من برا كيما قلت لكم كاين خيوط هكذا شغل هذوك سي دي ليغامون سي سون دي ليغامون. دونك نبداو مع الاولاني قال لي راه يبان لنا اللي راهوك هذا لو ليغامون اللي على برا اللي راهوك يربط في بروسيسوس بون لي بروسيسوس ايبينو هذاك نعيطوا له لو ليغامون سوبرا ايبينو. دونك كيما كتشوفوا سوبرا شغل راهوك كيشغلوا فوق زعما ليبين فوالا البروسيسوس ايبين فوالا على حسب اسمه. ومن بعد هذيك كاين حاجه اللي ماهمش دايرينها هنايا كاين واحد لو ليغامون يجي هكذا اونتر هادوما دونك يجي اونتر لي بروسيسوس نعيطوا له لو ليغامون انتر ايبين. دونك نورمالمون نو باردون فوالا لي كيما رسمته لكم اللي داروه. دونك هذاك هو اللي حيكون انتر ايبين دونك اونتر لي زيبين هذا ما كان. ومن بعد تيك عندنا ان ليغامون اللي راهو يبان دونك هكذا يبان في هذيك لا بارتي شوفوا هنا في هاد لا بارتي يبان خير. هذاك نعيطوا له لو ليغامون جون هذاك سي لو ليغامون جون. وكاين هاد لو ليغامون اللي يجي على برا كيما كتشوفوا فيه هذاك سي لو ليغامون لورسيتودينال انتيريور. وكاين ثاني واحد في البوستيريور ماهوش يبان راهو شغل يجي تحت هاوليك. دونك جو في فو مونطري هدايا راهو كيجي تحت ليغامون جون على بها ماشي من لا بارتي اونتيريور ما نسيت نبينها لكم هكذا. حاجه واحده اخرى لازم تعرفوها لو ديسك هذاك انتر فيرتيبرال كيفاش يكون. دونك اون ليزولي فوالا هاولي كيفاش يجي جو في فوالا. دونك هو عنده دو بارتي. دونك لا بارتي اللي كتشوفوها من الدخلانيه هذيك سي لا سبستانس جيلاتينوز سي سبستانس جيلاتينوز ولا كيما نقولوا لها سي لو نيكليوس بولبوسوس فوالا لا نيكليوس بولبوسوس فوالا هذه هي. و لا بارتي اللي تكون على برا دونك سي كوم سي ان انو فيبر هذا مكان انولوس فيبروسوس. دونك هادو سي دي اسماوات رومانيين ما بعرفش علاش دايرينهم لنا حنا باش نقراوهم مي بون. نروحو لو ساكروم on va aller voir voilà le sacrum bismillah. Donc le sacrum c'est un os قلت لكم علاش باسكو شغل les vertèbres هذوك يكونوا سودي بيناتهم ما عندهمش une articulation ولا جاي une forme ديال bon quadrilatère quadrangulaire شغل فوالا عندهم une face postérieure une face antérieure وعنده deux faces latéraux اللي راهم يجوا هذا envers clair envers foncé. عندنا من الفوق عندنا une base ومن تحتها عندنا l'apex. Voilà on va étudier par une face par face تنلحقوا. donc نبداو بلا face antérieure ولا la face pelvienne كيما نقولوا la face pelvienne. donc هاد la partie واش فيها واش راه يبان. bon اول حاجه عندنا les petits lignes donc هادو هما اللي يجوا هنايا c'est les lignes transverses. Donc c'est les lignes transverses on a relevé les crêtes transverses donc ils jouent la partie médiane entre donc les trous les rames sans oublier هادو les trous là les foramen qui m'ont ça sacro. Voilà et هنايا الى تشفاو على بالنا بلي لو muscle piriforme هنايا حيعطي une insertion في هاد la face. donc je pense هاد العفسات ne sont pas importants mais bon ديروا في راسكم حنا غادي في قرينا. ومن بعداتك نروحوا لا partie postérieure. donc la partie postérieure كي شغل عندها هكذا دي كريت. دونك عندنا نبداو بلا كريت الاولانيه سي لا كريت ميديان. لا كريت ميديان عندنا لا كريت هذه وهذه دونك دو لي دو كوتي. دونك عندنا اون كريت نعيطوا لها لا كريت ساكرال ميديان دونك كي شغل راهي رايحه لداخل. وعندنا اون كريت واحده اخرى هكذا اللي حيكونوا فيها لي بروسيسوس بون les processus transverses processus transverses. Les processus transverses non ماهمش يبانوا vraiment bien mais هذه في la partie moyenne اللي راهم les processus épineux راهم يبانوا. donc هنايا je pense راهم كم يبانوا شويه حسيت خارجين هكذا. donc c'est les processus transverses اللي يجوا في la crête sacrale latérale. voilà هذه هي simple et facile et normalement هذا ما كان pour la partie postérieure. Bon, pour concaver convexe, pardon, c'est facile. Hein. Donc, on a les parties latéraux. Donc, les faces latéraux kif. Donc, on a les faces latéraux. Donc, on vont s'articuler mal à l'iliaque. Donc, les cheveux, l'iliaque, l'os coxal, voilà. On a une surface auriculaire. T'as le sacrum de la cheveux. Donc, faites la partie, les va s'articuler. Voilà. On va essayer en bas, la partie avec le tahtaniyya kamel.
لا بارتي التحتانيه انا انسيرسيون دي موسكل اخرين كيما لو غون فيسيي ثاني لو موسكل كوكسيجين. دونك كوكسيجين ما نعرفوش مي لو غون فيسيي قرينا عليه ديجا. فوالا بور لي فاس لاتيرو. دونك نروحو لا باز. دونك لا باز واش فيها باش نعرفو فيها واش فيها لو بلوس. دونك اون افون عندنا هاد لا بارتي. دونك هاد لا بارتي اللي راك اون فيولي. دونك هاد لا بارتي اللي راك اون فيولي فوالا هادية. دونك هادي لا بارتي نعيطو لها promontoire. دونك لو promontoire دونك هذاك سي كوم ان بور انتيريور. دونك ان بور انتيريور سيون شغل يبان كون نمسو هكذا نحسو به. ومن بعد هذيك اون اريير عندنا واحد لو فورامون كيما راكم تشوفوا سي فورامون ولا اوريفيس. دونك نعيطو له هنا سي لوريفيس du canal sacral. Donc كيما راكم تشوفوا هاي ليك لا canal sacral. دونك تبدا l'orifice crânial donc orifice supérieur حتى l'orifice supérieur ولا كيما يعيطوا له لايتوس ساكرال. دونك فوالا هذا هو تما اللي حيجي في لابيكس هذا مكان. دونك علاش تما هذيك سي يجوزو فيهم لي نير د لا كو شوفال ولا لي ميناج. فوالا هذه هي. اي بور هنايا كاين تانيك quelques surfaces articulaires باش يفون سارتيكولي مع لا لوب لومبير اللي فوقانيه. وهذا مكان au final راح نديرو لو كوكسيس. فوالا هو تاني سي une pièce osseuse عندها ان sommet كيما كتشوفوا inférieur. تانيك les vertèbres ديالهم ils sont peu développés ماشي حاجه فريمون كومبليكي ولا. عندهم une face antérieure face postérieure une base une apex et السلام عليكم. عليكم السلام. ما كانش بصح فريمون كومبليكي ا فير برك نعرفوا. بون عندنا تانيك حاجه اخرى لي سي لي بور لاتيرو. اي حاجه لازم نعرفوها تانيك تما اللي يلصق لو موسكل اليفاتور دو لانوس اللي قريناه في الاندوكرين ولا تشفاو عليه في لو ديافراغم لو ديافراغم بالفيان. فوالا هذا مكان